مساش ماخذ خاطر نحاول نقرا قصيدة باللهجة العامية قل فيها: في عيونك بحر ما قدرت عليه، وفي قلبك شوق ما وصلت ليه، ونهاري ليل وصهدي مواويل، وانت بعيد في أرض النسيان مخليني، وانا وحيد في بحر عيونك رميني. علاش تهرب، علاش تهجر، علاش تكسى وقلبي ناديك وعيوني تسأل عليك. في الظهر يا حبيبي لازم يجي يوم وتتذكر، ويهمسلك الطير على حب اللي ما زال يكبر ويكبر ويكبر، وتندم وما نرجع، ما نخون عزة نفسي على الكرامة ما نقدر. اسأل رمل الصحراء كل ذرة فيها تخبرك، واسأل شجر الزيتون كل حبة فيها تأكد لك على حب اللي ما يأثر فيه وجع الأيام. وكان معلق عليك كل الأحلام ومريت تطويك الأعوام وما تتذكر، قلبي اللي كان لزلاتك يغفر. علاش تهرب، علاش تهجر، علاش تكسى وقلبي ناديك وعيوني تسأل عليك. أنا رغم طول الليل وزفراتي لازم نضحك للشمس اللي تشرق على بابي وعلى شباكي، ولازم نتبسم ولازم ننسى الجرح اللي تعفن وما نتكلم وما نتألم، ولازم تفهم اللي الغدر والخيانة مزروعة فيك، ولازم تعرف اليوم عليا وغدوة عليك. شكرا. نشكرها على الاخر سليمة السريري على المداخلة نتاعها، وتوا باش ناخذوا مداخله اخرى ان شاء الله باش تكون كلمات باهيه على اللبسه التقليدية نتاعنا بتمازرق. Donc نحب نستقبل مي بن عمار باش تقرا لنا حاجة على اللبسه التقليدية بتمازرق باش تعرف اكثر الزوار نتاعنا اللي ما يعرفوش اللبسه بالكدا، وزيد باش تذكر اكثر السكان نتاع تمازرق باللبسه نتاعهم.